تؤدي ظاهرة ارتفاع المهور في الشمال السوري إلى عزوف الشبان عن الزواج في انتظار تحسن الأوضاع الاقتصادية من أجل الارتباط وتأسيس عائلة. تقريبا شيء 4 مرات خطبي، فالعائق الأكبر كان أنه الغلط، يعني على أقل شيء عن موضوع خطبي وجازي وكتب كتاب والشغلات، يعني لا يقل تكلفي عن 1500-2000 دولار. أنه أنا كنت بتركيا مثلا أنا طلعت لهونيكي ما أنا بيرك لحالي، أهلي كانوا معي موجودين، ف يعني ما تقدر توفري هالمبالغ أنه تقدر تفتح فيهم مصلحة. غلاء المهور شيء يعني ما بينوصف بالنسبة لأجرات العمال بالوقت الحالي، و يعني أجرات قليلة والعالم عم تطلب طلب كثير، يعني كثير كثير غالي. أنا عند اللي تزوجت حطيت مهر تقريبا شيء 1500 دولار. اليوم 1500 دولار بتجوز؟ ما بتجوز 1500 دولار، اليوم بدك 5-6 آلاف أقل شيء. من أحد أسباب غلاء المهور هون هو خوف الأهل، يعني حالياً بأوقات حرب وغلاء وإلى آخره، فمعظم الأهالي عم تخاف على بناتها، فيمكن هذا السبب اللي عم يؤدي إلى ارتفاع غلاء المهور. أو ممكن مثلاً أنت صاير عادة اجتماعية، فإنه يعني مثلاً غيرنا طلب هيك، فليش نحن نطلب أقل؟ فيمكن هاي أحد أهم سببين لغلاء المهور عند العوائل. المخاطر التي نخاف منها هو انهيار سلامة المنظومة الأخلاقية. نسعى نحن الشرقيين إلى دائما الحفاظ على هذه المنظومة الأخلاقية التي هي ميزة نحن لنا الشرقيين، نحن نتميز بخلق الرسول بخلق الإسلام، فلذلك فالحفاظ على هذه المنظومة ليس بالأمر السهل من خلال عملنا بالمحاكم. سبب من أسباب الطلاق هو غلاء المهور، العلاقة الربط بيناتها، إنه بعد الزواج يكون هناك تراكم ديون كبيرة، هذا يؤثر سلباً على العلاقة الزوجية، لأنه الرجل أو الزوج بعد الزواج لا يقدر أن يوفي بين واجبات الحياة الزوجية بعد الزواج وتكاليفها ومصاريفها والديون التي تراكمت قبل الزواج عليه بسبب المهر المرتفع. غلاء المهور باختصار أولها يخاف الأهل على ابنتهم من أن يظلمها زوجها، وهذا فهم خاطئ. إذا كان الاختيار وفق الشرع فخفة المهر إكرام للزوج وإكرام لأهل الزوجة. عقود الزواج تجارة مع الله، عندما يتزوج الشاب وييسر والد الفتاة أمر الزواج للشاب هذا في صحيفة أعماله. يعني أعرف في هذه المدينة الطيبة يعني عشرات الأخوة رضوا أن يكون مهر بناتهم أمر يسير أمر بسيط، طبعا من يمن المرأة يسر صداقها. الحل الأول أن نفكر في الآخرة قبل الدنيا. الحل الثاني كتجارة، الأربح للأبي وللأسرة أن يزوجوا بناتهم وإن كان المهر بسيطا، لأن بساطة المهر بساطة في الحياة.